ويا أهلا وسهلا بالجميع. اليوم الوصفة حلو رمضاني صاير هبة وترند هالأيام، اللي هو كرواسون السميد بحشوة مكسرات. الحلو بالحالة هذا إنه نقدر نفرزنه. استخدمت فيه منتجات باجة شركة وطنية رائدة بمجال تصنيع وتعبئة أجود أنواع الحبوب، مكسرات، القهوة، الشاي، الشوكولاتة، الحلويات، الفواكه المجففة مختلف أنواعها. عندهم أكثر من 180 فرع وأكثر من 25 ألف نقطة بيع. أستخدم مكسراتهم، أستخدم منتجاتهم، جميع أنواع الطبخات سواء كانت حالية ولا مالحة. ما شاء الله تبارك الله، مرة لذيذة وريحتها حلوة. شوفوا لون الفستق مرة فريش. طيب نبدأ بالوصفة. المقادير ظهرت لكم على الشاشة ونبدأ بسم الله. أول خطوة بزبدية عميقة حطيت جميع المواد الجافة، بعدين خلطتهم لين تأكدت أنهم اندمجوا. بعدين أضفت الزيت والماء وعجنت. ما أبالغ بالعجن لأنها عجينة حلويات. أول ما تلم العجينة على طول أوقف العجن. شايفين قوام العجينة؟ أغطيها وأخليها ترتاح ربع ساعة على جنب. بهالأثناء بنسوي مع بعض الحشوة. حطيت جوز عين الجمل والقرفة والشيرة وخلطتهم وخليتهم على جنب. وبعد ربع ساعة بديت أشتغل بالعجينة، قسمتها ل4 أقسام، كورتها، وبعدين حطيت العجينة بنفس الزبدية وغطيتها علشان ما تنشف، وأخذت كورة واحدة وبديت أشتغل فيها. طيب الحين أخذت كورة واحدة وفردتها، وخلوا الفرد رقيق. ولما تقسمونه خلوا التقسيمات تكون صغيرة علشان لما تقلونه تنفش معكم تطلع حجمه مرة حلو. لاحظوا عندي طريقة الحشو واللف، وأهم شيء إني حطيت بالأخير خليط دقيق وماء علشان احتياط أخاف تتفتح معي وقت القلي. وبعد ما انتهيت من حشو تشكيل كل الكمية، جزء جهزته علشان أقليه والباقي حطيته بعلب بلاستيك ودخلته الفريزر. وقت ما أبي أطلعه أخلي الثلج يفك منه وبعدين أقليه كأني توي مسويته. الحين بديت بالقلي. الزيت غزير والحرارة وسط. أبي الكرواسان تستوي من الداخل تكون طرية وبيها كريسبي مقرمشة من برا. ما شاء الله تبارك الله. انتهيت من قلي كل الكمية، رصيتها بصحن التقديم، سقيتها بالشيرة وزينتها بجوز الهند والفستق. الحشوة لذيذة لذيذة ما شاء الله تبارك الله، أعجبت الجميع. وكم حبة كرواسون سويتها بالقلية الهوائية علشان أشوف الفرق بينها وبين القلي. لذيذة ومستوية لكن شوية يابسة، ما هي مثل اللي مقلية بالزيت. سووها الكل بيسأل عن الطريقة. حلا لذيذ يعني لازم قهوة لذيذة. باجة عندهم خيارات عديدة من القهوة، قهوة السعودية، القهوة المختصة، والقهوة سريعة التحضير. هذه مرة عجبتني، أحس إنها مرة زينة للسفر، اللي بيروحون عمر برمضان، اللي بيروحون للحج، تفك أزمة. وطعمها مرة لذيذ. تجي بأظرف كبيرة للترامس وأظرف صغيرة للفناجيل الصغيرة. تجي معتدلة، زيادة هيل، زيادة قرنفل، زيادة زعفران. أنا اخترت زيادة زعفران. طريقتها مرة سهلة. فرغوا المظروف بالترمز وصبوا عليه ماء مغلي وانتظروا 10 دقائق بدون تحريك. وبعد 10 دقائق استمتعوا بألذ قهوة سعودية كايفة سريعة التحضير، اللون بدون أي فلاتر، ولو تشمون الريحة وتذوقون الطعم. الحين اكتملت الصورة، حل لذيذ وقهوة سعودية لذيذة. شكرا باجة على الإحسان والإتقان والجودة اللي تقدمونها لنا من خلال منتجاتكم.